الرحله بتاعتنا كلها بالقياده المطرس بايده. معانا باشا ابو عمر اللي هيحكوا عليكم تشوفوا السديه كله يعرفها. طبعا كله عارف السنه زي ما قالوا باشا. معايا جميل محترم مصلح حسن ابو رشاد. ننزل ان شاء الله ميه ربنا يجعل يومنا كله رزق ان شاء الله. ضربنا حاجه يا جماعه الجره اهو. مالك ها؟ تعالى كده سيبه ده اعمل يا ابو عبيد. واحده هديله بس بالراحه. طب تاخد الشوكه على الموبايل هات بيها. الشوكه بس. جايه اول حته يا جماعه ان شاء الله جت معانا. جايه بالصلاه على النبي. يلا بلاطه بالراحه اطلع انت زي ما انت ما تتحركش، انت خليك ما تتحركش. عندك انا صغيره بالراحه اطلع انت بس كده. تعالى انت هنا بالراحه يا عم. سيبه بقى يا معلم. سيبه ليه كده؟ نقلت مكانك ليه؟ بالراحه يلا بس يلا ارفع الراس بركوده يلا صلي اول استفتاحنا يا شباب. صلى على النبي صلي. اول استفتاحنا يا بركوده. الله اكبر. بس ما شاء الله. طبعا المارشال ده ادراك دي بص يا جماعه شوف ماسكها ازاي يا جماعه. هي اولها ازاي. ماسكها ازاي يا محمد؟ ماسكها ازاي؟ شوف السلامه. ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. بسم الله. ما شاء الله. احلى الصباحه وان شاء الله هكون وش خير ان شاء الله. جاي ان شاء الله ايه؟ احلى ان شاء الله. ان شاء الله اللي جاي احلى. واحده حلوه يا محمد. سمكه تقيله يا محمد. سمكه تقيله الله اكبر عليها. لا واحده يا محمد. خلي بالك نكون بلاطه ماسكه ما شاء الله. ما شاء الله. يلا العب بشوي. ان شاء الله. الله اكبر. طبعا النبي ممكن تكون بلاطه والله اعلم يعني. ما شاء الله. حلو. اللهم صل على النبي. محمد صور. ايوه يا عم. بلاطه محمد يلا. يجي 10 واحده صل على النبي بلاطه. لا بلاطه صل على النبي. واحده روح كانوا اثنين. كانوا اثنين. ايوه والله. لا مش بلاطه دي. بلاطه بلاطه ولا بلاطه؟ بلاطه صل على النبي. الله اكبر. واحده يا اولاد. هتجيبها بالشوكه؟ لا سايب لها عمش. مش انت محمد. واحده جربها على ابو عبيد. هات نبيها بالشوكه يا محمد. ارجع ورا محمد شويه. تعالى عليها على طول ما تخليهاش تيجي في الميه. تعالى صل على النبي. صل على صور يا عم محمد. ابو عبده صلوا على النبي يا رجاله. يا ابو عبده واللي جاي ان شاء الله باذن الله ايه؟ احلى سيد. احلى باذن الله. بلاط العين السخنه يا عم. بلاط العين السخنه. صل على النبي. صلوا على النبي تكسب. صغير؟ هدية صغيرة وبغان صغير اهو. اهو. ارجع لورا عبده. وزي ما بنعمل في الماء العذبة نعمل برضه في الماء المالح. يلا يا حلو. ده عم محمد ده نوع جديد اسمه جمبروك. اللهم صل على النبي. ده بيصطادوا على الغماز. صلى على النبي. صلى على النبي. تعال عليا. صلي. عايز على النبي. صلى على النبي. اللهم صل على النبي. صلى على النبي. صل على النبي. خد يا عم اشرف. اللهم صل على النبي. ورينا حجاشه. يا رجلك اهو. البلاط ظهر اهو. والله البلاط ظهر اهو. يلا بسرعه. على النبي. بسرعه. بالله السن يا عم. ما شاء الله. هات لي خيط يلا. طب بلعت السن يا عم عبيد. نعم. بلعته. اسرع يا عم اشرف يلا. بلعته خالص. النبي ما شاء الله. خد لي خيط يا عم اشرف. بالراحه. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. ما شاء الله اكبر. اللهم بارك. هات اللهم بارك. بالراحه بقى يا جماعه بالراحه. لازم تجيب على الخيط. عالم لا ما تقلقش. لازم تجيب على الخيط. بالراحه سيبه هات بقى. الشوكه يا عبيده ما تقلقش يا عم عبيد سيبها. اشتغل بس بالراحه. انت اشرف تعمل ضرب هنا يا بالراحه. عم اشرف. بس هات الشوكه لا ما تشيلهاش يا من عم الكام. ما تجيش بشوكه بتيجي على البلد. طب سيبها لي طيب سيبها لي بتروح.
ابو عبيده ما تلخموش بالله عليك. سيبها له يا عم عبيد. سيبه يتعامل حتى لو حتى لو ضيعها مش مشكله، بس هو الله ينور عليك. هات شوكه بس بالراحه يا عم، اشتغل انت بس، حضر السمكه مالكش دعوه بينا. الصلاه على النبي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واحده واحده بس يا جماعه، بالراحه بالراحه. حضرها لابو عبيده يا ابوي، حضرها لابو عبيده. جراد. لا يا عم مش مش جراد، لا لا لا. بالراحه بالراحه عشان الخيط بس ما يسخنش بس يا جراد منه. والله. بالراحه. افتح الزنان شويه يا ابني. فاتحه فاتحه. بسم الله ما شاء الله. حلاوتها تغمزتها. ايوه. اللهم صل على النبي. خلوه سويسي. خلوه عليه سويسي. افتح الزنان شويه. مشكله مش مشكله. اهم حاجه لعبه الميه دي. ودع راس عبيده. عبيده بالراحه. طب بالراحه بالراحه. سيبه يتعامل سيبه يتعامل. طب انا غلطان. خلاص سيبه سيبه سيبه. سيبنا حكمها كويس. الله اكبر الله اكبر. ما شاء الله طبعا ما دي شاء بتيجي الله. صيدها كده يا باشا، لازم تمسكها بايدك من عادي الميه. بس بحب العب معاها شويه. حلاوتها في غمزتها. لازم كده يا عم حبيبي يا حبيبي. ابو شريف يا بتاع المزازيك. تسلم يا ريس. وادي يا جماعه عشان احنا بنقول للناس العين السخنه والله العظيم جميله، وادي سمك حلو اهوت. الناس مش مصدقه بيفكروا بتحاول تضحك عليهم. يا عم ربنا يرزقك يا رب ويوسع. ما شاء الله. يلا بالصلاه على النبي. صلى على النبي صلي. بالصلاه على النبي. ده جمبرول، وبفضل الله بفضل الله مصطادين 2 جمبرول. صلاه على النبي صلاه على النبي صلاه على النبي عبيده. صلاه على عم النبي. عبيده عرفت ازاي ان هم اتنين هم لسه في الميه؟ يا معالي الباشا، ده شغل. شايف عم عبيده؟ الله اكبر يا عم ان عبيده. شاء الله. اللي جاي احلى باذن الله. ان شاء الله. سلك يا معالي الباشا. ما شاء الله. حلوف يا هندسه حلوف. ايه يابا؟ كتير يا ابو عبده. عصفوره. صبح يا عبده. ايه ديت؟ خنزير. عصفوره. وياه ان شاء الله باذن الله في يومنا الحلو الجميل دي مع المعلم اشرف ابو عمر وعم سامع الخوالقه والناس الجميله. احلى باذن الله. باذن الله. واحده واحده. كبيره. حلوه. رضا. ارضوا يا راجل. صلوا على النبي. استنى يا حسن استنى يا حسن. اللهم صل على يا باشا. ابو علي. جميله. ريت. الصلاه على رسول الله. واللي جاي احلى ان شاء الله. اللي جاي احلى اللي جاي احلى ان شاء الله. وانت بالسلك وهات لبه العود. يلا هو التاني معاك كده. صلى على النبي تكسب. صلى على النبي تكسب. صلاة النبي كلها مكسب. واحده ولا 2؟ واحده يا ريس. شغال يا باشا شغال. واللي جاي احلى ان شاء الله. ارجع ورا يا بود. اللي جاي احلى ان شاء الله باذن الله. خليك بالغمزه شويه. يا اختنا معايا. مش مشكله. صلى على النبي يا رجال. اللهم صل على النبي. كتير في الهواء. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. ارفع ريس ارفع. اللهم صل على النبي. الله اكبر. اللهم صل على النبي. الله اكبر. عبده. ابعت يا اللي ريس. جاي احلى ان شاء الله. ما شاء الله. صلى على النبي. صلى على النبي. صلى على النبي. الله اكبر. حديد برضه بس الاوزان مش كبيره. اوزان مش كبيره. كبير جاي ان شاء الله باذن الله. كبير جاي ان شاء الله. اللي جاي احلى. يا جنبروطه يا جنبروطه. جماعه جنبروطه هي شغالين بنظام الفيلا الحره. والله. الصلاه على النبي. جنبروطه في المالح تقدر تقول تسريح ريم. ايوه. تقدر تقول يا رجاله ايه؟ تسريح يا عبده. ريم. تسريح ريم اهي. واللي جاي ان شاء الله احلى باذن الله احلى. يومنا الجميل مع عم سامع الخوالقه والمعلم اشرف ابو عمر. مع محمود. طبعا بقدر الرئيس عبيده الراجل المحترم يعني. وانا مزكيه على الله. الناس الحلوه. عم محمود راجل السكره السواق الجميل بتاعنا. تسلم يا برنس تسلم. اللي جاي احسن باذن الله. احلى ان شاء الله. الرحمن المتعلق اهو. تسلم يا بولد. الله ينور. الله ينور يا جميل. اللهم صل على النبي. انا مش بغبغاء. غلباوي بايه؟ بص لسان. انا عندي الايه؟ بغبغاء. هنا عصفور. تسلم تسلم يا جميل. الله ينور يا عم سامي. تسلم يا هندسه. اللي جاي ان شاء الله احلى. الحياه بك تحلى يا عبد الرحمن. واحده واحده. اللهم صل على النبي. ما شاء الله. بالراحه اشرف بالراحه اشرف. بتاعت السبغه دي يا اشرف ولا بتاعتك؟ اشرف ما تدككش. بتاعتك ولا بتاعتك؟ تعال.
يا عم ان شاء حلاوة الله أنا يا بس أصل. نجيبوها بس الاول وبعد كده يلا اصرف رزقك يا اصل خلاص كده. لم اشرب بالراحه اللهم صل على النبي. لم واحده واحده اللهم صل على النبي النبي. واحده واحده يا اللهم ولد صل على النبي. النبي بس كده ايوه بالراحه بالراحه انت بقى طيب. بالراحه خلاص اشرب ما تخافش اشرب بس بالراحه طب اصبر بس اصبر. بالراحه بس بس اطلع ما تخافش ايوه اصبر انت يا اصبر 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 يا حبيبي. بالراحه يا اصبر ولاد هتخلع اصبر يا حبيبي. عايزه حد يجيبها بايده يجوا لك اشرب يا نهار طين السنه دي. استغفر الله العظيم استغفر الله كلته كلت السن بلاطه بقى ولا جاي هو مره واحده ولا كانت السنه اشرف؟ لا. هو اصلا برضه لما كانت هو اتسجل عليها كان المفروض يستنى عليها شويه. هو بتاعكم انتوا اهو خلاص خلاص ما تخافش ما تخافش عيب على اخوك طب لحظه لحظه كده لحظه. بالراحه بس بالراحه ثواني لا انا عايز نرفع راسها بس اصبر بس يا اشرف الله يستر عليك بكره ضعيف. بص على ازاي. بس انا ما تسلكهاش ايوه يا بودي تسلم عند سامح حبيبي يا حاج محمد الله يصلح حالنا وحالكم يا رب. الصلاة على النبي الصلاة على النبي. الواد ده ضرب ضرب حلو خالص. هايك تحت هايك تحت يا جدعان برضه تاني. الله اكبر الله اكبر. هي دي اللي تتصور بقى. ايه العسل دي اصلا؟ اسمها ايه دي بقى؟ اسمها ايه؟ اسمها ايه دي؟ فصيلة الوقار. هات كده من الله ينور يا معلم اشرف. وعليك كبير. الله ينور يا رجال. ايه ده؟ تقرب عليا. الو اسمها ايه؟ الله اسمها ايه؟ الو. ولسه شغالين النهارده السبت يا جماعه ده اللي بتاعها بتبص في بقها. السخنه واللي جاي ان شاء الله احلى. الفيديو بتاعي كده لسه ما خلصش لسه ان شاء الله ايوه يا حاج. هوريكم الحصيله شكلها جميل خالص. ولسه هنكمل برضه فيديو صوت تاني دي يابا ولا شكمه؟ وانتظرونا ان شاء الله يا جماعه ايه العسل؟ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.